ها الواد اللي كنت صورتو لكم مؤخرا شحال بقى فيه ديال الماء، كان طالع الماء حتى لهنا. شوف دابا شحال ولا دايز، مبقاش كيما كان. ها la trace ديالو فين كان حتى لهنا، كانت الدنيا كامل هنا حتى قدام. شوف دابا شحال بقى فيه هاد شوية. عاش دايز كيما كان نقص. ها هو دابا كيتلاقى مع الماء ديال البحر. كيعاود يرجع حتى كيتلاقى مع كيتبعو الماء ديال البحر، ولكن كيرجع. شو وقف شي حدا يطلع. وقف شي حدا يطلع، راه ميمكنش. القهاوي اللي كانوا الصابليط ها هما ريبهم كلشي راب، مبقات حتى قهوة مبقات. ها هو البحر قدام. كاع القهاوي اللي كانوا هنا كيديروا الماكلة وداكشي كلشي حيدوه. شحال ديال الباطوات واقفين هنا في هاد البلاصة، انا نزومي عليهم شوية، يعني تقريبا شي 20 واحد. شماش شو على ماش قديش، لا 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 با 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 با. شو على ماش قديش الخوت، خصني نرجع للور شوية، كيبان ليا زعمت قدام كان جاي شي حاجة نعلق. شو على ماش قديش. الباطوات شحال من واحد. اما شو كنسد فين. ترى المواج ما يمكنش اليوم. هذا البحر ديال الصابليط، ترى شي مواج كيتمو جايين. السلام. شو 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 المواج قديش، تبارك الله. انا زعمت شوية، انا خصني نحيد من هنا. الباطوات البحر يمكن غادي يطلع دابا، خصني نرجع للور. الشارع كنرجعوه، هاد الشارع كان كامل حفار، ولكن دابا ولا من الأحسن.